العروسة اللي قدامك دي جوزها ولع فيها بالبنزين وهي صاحية. أيوة، شريك حياتها اللي لبست له أبيض قرر يلبسها نار بتاكل الأخضر واليابس. عروسة المطرية ملحقتش تفرح زي باقي البنات. في الفيديو ده هنعرف هي عملت ايه وليه جوزها قرر يرتكب جريمة بشعة بالشكل ده. يلا بينا نسمع القصة من أولها. في شهر مايو 2022 تحديدا في منطقة المطرية، كان الوقت متأخر من الليل وباقي حاجات بسيطة على صلاة الفجر. الناس في المطرية صحيت على صرخة مش عادية، صرخة زوجة بتستغيث من زوجها وهي بتتحول لكتلة من اللهب قدام عيون أطفالها وجيرانها، وكل الناس وقتها كانوا بيسألوا هي عملت ايه؟ هي خانته ولا سرقته ولا قتلت حد؟ الصدمة ان الجريمة دي حصلت بسبب تافه، ولما تعرفه مش هتصدق، هتقول مش ممكن يعمل كده. المهم لازم نعرف الأول حجم المأساة اللي عاشتها الزوجة في الليلة دي. الزوج كان شغال سواق وعنده 30 سنة، ويوم الجريمة قبل الفجر بشوية الجيران صحيوا على صوت تكسير وزعيق يهز الجدران. الزوج كان جوه البيت وفي عينه شرارة شيطان. الجيران سمعوا الزوجة وهي بتترجاه بتقوله عشان خاطر ولادنا، لكن قلبه كان حجر. بكل برود سحب جيركن بنزين كان موجود في البيت ودلقه على الزوجة وهي بتحاول تهرب، وولع الكبريت ورماه على زوجته. ولع في أحلامها قبل جسمها. النار ما كانتش هدومها وبس، دي وصلت للعظم ووصلت للروح. الجيران اتدخلت وبلغوا الإسعاف والشرطة فورا، ونقلوا الزوجة على مستشفى المطرية التعليمي. الزوجة وصلت المستشفى وهي جثة هامدة لكن بتتحرك. الدكاترة اتصدموا من المنظر، لقوا عندها حروق من الدرجة الثالثة بنسبة 60%، يعني مفيش حتة سليمة في وشها ولا في صدرها ولا في دراعاتها. تخيلوا الوجع اللي هي فيه. تخيلوا البنت عندها 20 سنة بس، بدل ما تخرج تتفسح مع زوجها بقت محبوسة تحت الشاش والمحاليل، بتدعي ربنا يا ياخد حقها يا ياخد روحها عشان ترتاح من نار الألم. وكتير من جيرانها في المطرية كانوا بيعيطوا في الشوارع، والكل كان بيدور على الزوج اللي هرب زي الفار بعد ما عمل عملته. رجال الأمن وسعت دايرة البحث، وفي خلال ساعات كان المتهم في الكلبشات وتعرض على النيابة فورا. الكل كان مستني يعرف ليه عمل كده وعشان ايه كان عايز يتخلص من زوجته. ايه اللي يخلي راجل ينهي حياة زوجته وام عياله بالشكل البشع ده؟ هل في سر كبير؟ هل في فضيحة؟ التحريات الموثقة في أوراق القضية سنة 2022 كانت بتكشف مفاجآت، وعايزك تركز كويس في اعترافات الزوج لأن كلامه كان خطير جدا. الزوج كان بيحاول يبان ضحية وقال أنا كنت بدافع عن كرامتي، وأنا بصراحة عايز أوجه للزوج ده رسالة. كرامة إيه اللي تخليك تحرق زوجتك وأم عيالك وهي حية؟ ولو الزوجة كانت ماتت كنت هتقابل ربنا تقول له إيه؟ قتلت زوجتي وأم عيالي عشان كرامتي؟ وكلام الزوج طبعا مش مقنع خالص خالص. أنا عملت تعديل لصور الزوجة بالذكاء الاصطناعي لأن الصور الحقيقية توجع القلب بجد. المهم، عارفين ايه هو السبب اللي خلاه يرتكب الجريمة البشعة دي؟ موبايل. والله زي ما بقولك كده، هو الموبايل. كان هيقتل زوجته عشان موبايل. الزوجة شكت في تصرفات زوجها، استغلت انه نايم وفتحت تليفونه عشان تشوف بيكلم مين او مخبي ايه. الزوج صحي لقاها ماسكة التليفون. الغضب عماه، وبدل ما يتناقش معاها او حتى يزعق لها او يقول لها كلمتين حلوين يبردوا قلبها من الشك، قرر ان تمن تفتيش الموبايل هو الحرق حية. تخيلوا روح بشرية بتتحرق عشان مسك تليفون زوجها. هيولع فيها بالبنزين حية عشان شات في واتساب او مكالمة من رقم غريب.
هنا الشيطان سجد وصلى للزوج من بشاعة التفكير. المهم محكمة جنايات القاهرة بصت للواقعة دي بمنتهى الحزم. القضية اللي فضلت شاغلة الناس في مصر في 2022 انتهت بحكم السجن المشدد للزوج ب10 سنوات. 10 سنين هيقضيهم ورا القضبان، بس الزوجة هتقضي عمرها كله بتعاني من تشوهات ما بيصلحهاش طب ولا جراحة. وانا بعمل تحليل للزوج ده كنت مرعوب من قصته، وبتحليلي لشخصية الزوج ده احنا وصلنا لمرحلة ان الخصوصية الوهمية بقت اهم من الدم. بقى فيه وحوش وشياطين عايشين وسطينا لابسين قناع الازواج. قصة الزوجة دي هي جرس انذار لكل بنت ولكل راجل. هل الموبايل يستاهل الجريمة دي؟ هل في سر في الدنيا يستاهل انك تخسر اخرتك ونفسك بسببه؟ السؤال ده ليكو. هل ال10 سنين دول كفاية للزوج؟ ولو انتي مكان الزوجة هل كنتي هتخاطري وتفتشي في الموبايل لو عرفتي ان التمن هو حياتك؟ مستني رأيكم في التعليقات. وبكده تكون خلصت قصة غدر انتهت بحبس الزوج وسببت ألم نفسي وصحي للزوجة اللي كل يوم بتشوف حروق جسمها تفتكر اليوم المرعب ده اللي كان فيه تدخل من الجيران في الوقت المناسب. وشكرا لكل أهل المطرية الجدعان. القصة دي حصلت فعلا في المطرية، لكن حصلت بسبب شخص سلم نفسه للشيطان. معاكم عبد الرحمن جمال الراوي، واستنوني في قصة جديدة من الملفات الغامضة. سلام عليكم.